السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر شادي من قناة Everybody English، وإن شاء الله النهاردة هنكمل مع بعض قصة Great Expectations، القصة المقررة على الصف السادس الابتدائي منهج الإنجليش زون. آخر فيديو كنا نزلناه كان خاص ب Chapter 7. إن شاء الله النهاردة هنخلص مع بعض Chapter 8. طيب نروح على طول نقرأ الكلمات الخاصة بالفصل ده. على فكرة الفصل صغير وكلماته سهلة جدا، هي مش كتيرة، عندنا تقريبا صف واحد، فخلونا نقرأ كده Chapter 8 Vocabulary. يسخر من make fun of، بالكاد hardly، وقح rude، يهين offend، يعتذر apologize، فندق hotel، يحجز book، أحداث events، طاقة energy، يحتفظ save. قبل ما نخش على الجزء التاني اللي هو قراية النص بقى وشرحه، عايز بس أوضح إن كلمة book ساعات بتيجي كاسم بمعنى كتاب، وكفعل بمعنى إن هو يحجز أوضة في أوتيل أو في أي حاجة، أو يحجز رحلة أو whatever. تمام؟ طيب نروح دلوقتي على طول بقى ل chapter 8 text ونشوف إيه اللي هيظهر معانا فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. Few months passed and Joe came to visit us. to visit me، آسف. هنا بيقول بقى إيه، بيب بيتكلم بيقول إن عدت كده شهور قليلة وجو جه عشان يزورني. I knew that Herbert would like Joe, but I thought Drummel would make fun of him because he was poor. يعني إيه؟ بيقول أنا كنت متأكد وعارف إن هربرت هيحب جو جدا، بس اللي كنت خايف منه إن درامل هو اللي هيسخر من جو لأنه فقير. The next day Joe arrived. اليوم اللي بعده بقى جو وصل، فبيدور بينهم الحوار التالي. You have grown so much I hardly recognized you. بيقول له ايه، انت كبرت جدا يا بيب، انا بالعافية ما كنتش هعرفك، انا اتعرفت عليك بالعافية يعني. فبيرد عليه بيب وبيقول له It's good to see you Joe. You look well. يعني بيقول له ايه، انا سعيد ان انا شفتك يا جو، شكلك ايه كويس. بعد كده بيكمل بقى بيب بيقول لنا ان Joe spoke about home but I was so caught up in my new life. يعني ايه، ان جو بدأ يتكلم بقى عن البيت والقرية والحياة القديمة، بس طبعا بيب ما كانش سامع له بإصغاء كده، كان مشغول طبعا جدا بحياته الجديدة. I didn't want to think about where I had come from before this. يعني بيقول ايه، انا ما كنتش عاوز افتكر انا كنت اصلي منين، ولا انا كنت جاي منين قبل ما ابقى في اللي انا فيه دلوقتي. انه طبعا بقى جنتلمان خلاص في لندن. I was annoyed at him for talking about the past. طبعا هنا مقصود بيها جو، بيقول انا كنت اتضايقت من جو ان هو عمال يتكلم عن الماضي القديم والذكريات الفقيرة والحاجات دي كلها. I was rude to him until he suddenly said. أنا كنت وقح جدا معاه لحد ما فجأة لقيته قال Miss Havisham asked me to tell you that Estla has returned. بيقول له ميس هافشم طلبت مني إني أبلغك إن إسلا رجعت. فطبعا بيب بيقول لنا بقى إيه، As soon as he mentioned Estla I became kinder. وبمجرد ما ذكر اسم إستلا بس أنا بدأت أبقى إيه، أهدى. I asked him to stay for dinner but I had offended him and he left. يعني ايه، بيقول انا ايه، طلبت منه ان هو يستي بقى for dinner، ان هو يستنى معانا على العشاء يعني، بس طبعا انا كنت ايه، اهنته جدا وكنت وقح معاه فهو مشي. I ran out into the street to look for him but he had gone. يعني ايه، خرج يجري كده وراه في الشارع يدور عليه عشان يعتذر له ويقول له ارجع اتعشى معانا، بس ايه، جو طبعا مشي. The next day I decided to visit the village to apologize to Joe and also to see Estela. يعني بيقول ايه، اليوم التاني قررت ان انا بقى اروح ازور القرية عشان اعتذر لجو، وكمان بالمرة اشوف استلا حبيبته بقى طبعا. I didn't want to stay at Joe's. هنا مقصود بيها ايه بقى جوز، مقصود بيها بيت جو. يعني لما نلاقي جو apostrophe اس يبقى هنا جو ممتلك حاجة، طبعا المقصود بستay ان هو يقعد، فاكيد هيقعد في ايه، في بيت جو. يبقى I didn't want to stay at Joe، ما كانش عايز يقعد في بيت جو، وهيوضح لنا ليه بقى. His house was too poor for me now that I was a gentleman. So I booked a room
at a hotel. يعني ايه؟ يعني هو كان مستقل البيت بتاع جو جدا، لان هو خلاص بقى غني وبقى جنتلمان، فبيت جو كان فقير جدا بالنسبة له، فبناء عليه راح حجز أوضة في فندق. Two convicts were being transported on the coach I took home. يعني بيقول ايه؟ كان في بقى 2 كده ايه متهمين او مدانين كانوا منقولين معايا في العربة اللي هو خدها كده عشان يروح بيها لايه للفندق. I recognized one of them as the man who had shown me the tool and given me the money at the pub. طيب بيقول ايه؟ واحد من ضمن الاتنين المدانين دول بقى اللي كانوا منقولين معايا في العربة اللي انا كنت واخدها للبيت، انا اتعرفت عليه، اللي هو الراجل اللي كان بين لي الادوات اللي كان بيستخدمها وهو بيقلب كده كوباية العصير في البار بتاع المدينة ساعة لما كان طبعا ايه رايح يقابل جو. الكلام ده في chapter 3 او chapter 2 تقريبا. واللي هو برضو اداله ايه ورقة ملفوفة كده كان فيها ايه كوين، اداله جنيه. فهو بقى ايه اتعرف على الشخص ده. تمام. كلمة pub اختصار ل public house، هما بيقولوها ساعات pub وساعات بيقولوها public house، اللي هو زي البار اللي بيروحوا يسكروا فيه ده. تمام. طيب بيكمل بقى بيقول لنا ايه this was a very strange turn of events. ودي بقى كانت ايه تغير غريب جدا في الأحداث. I remembered my meeting with the convict in the graveyard all those years ago. افتكرت بقى ايه الاجتماع اللي كان ما بيني وما بينه، او المقابلة اللي كانت ما بيني وما بين الراجل اللي كان في المقابر ده في سنين عدت كتير جدا. The convict didn't see me, but I was so scared that I got off the coach before it reached the hotel. طيب هو هنا بيقول ايه؟ هو الراجل اللي هو المتهم دوت ما تعرفش عليه ولا شافه، بس هو كان خايف جدا ان هو يشوفه وهو نازل من العربة دي قبل ما يوصل للأوتيل، لان كان هيستغرب وكان هيوقفه هيقول له انت رايح فين، ايه اللي منزلك، وهكذا. لان هو طبعا مجرب كلامه قبل كده، بيقعد يرغي ويحقق كتير. بيكمل بيقول لنا I walked the rest of the distance to the hotel. مشي بقى ايه وكمل المسافة اللي كانت فاضلة من الحتة اللي نزل فيها لحد الأوتيل، خدها مشي. I had to walk past Joe's workshop on the way to the hotel. كان لازم بقى ان انا اعدي على الورشة بتاعت جو وانا رايح كده الفندق. I thought about going in, but I was tired from the journey and still in shock from the chance meeting with the stranger from the pub. يعني ايه؟ يقول انا والله فكرت كده ان انا اخش اسلم على جو واخش بقى اعتذر له دلوقتي، بس كنت تعبان جدا من الرحلة، وكمان كنت لسه في الصدمة بتاعت ان انا شفت الراجل ده بالصدفة تاني اللي هو قابلني قبل كده في المقابر وفي البار. I decided that it would be best if I left my apology to Joe until after I had been to Miss Havisham's. يعني ايه؟ بيقول انا ايه قررت بقى ان انا ايه من الافضل ان انا ااجل كده اعتذاري لجو دلوقتي لحد ما ايه اروح عند ميس هافيشمز. وهنا برضو apostrophe اس اهو تاني، المقصود بيها طبعا الايه القصر بتاع ميس هافيشم. بيب برضو بيكمل وبيقول لنا I wanted to save all my energy for Estella. يعني ايه؟ انا كنت عاوز احتفظ بكل طاقتي لإستلا. I registered at the hotel and went straight to bed. دخل بقى كده عمل تشيك ان في الفندق وخد المفتاح وطلع على طول للأوضة ونام. As I slept, I dreamed that Estella loved me because I was a gentleman. يعني بيقول ايه؟ مجرد بقى ما نمت حلمت بأستلا انها حبتني لان انا بقيت جنتلمان. وبكده chapter 8 بتخلص احداثه مش كتير ومش مهمة قوي في القصة، ولكن لازم نذاكره كويس طبعا لانه عليه الاسئلة. ودلوقتي طبعا نروح بقى للجزء الخاص ب chapter 8 questions and answers. وزي ما متعودين كل مرة بنبتدي بالcomplete. Joe decided to جو قرر انه ايه
to visit Pep in London. لأنه هو لو ما قررش كده ما كانش بيب بدأ كلامه بيقول ايه few months passed Joe came to visit me. فده معناه ان جو قرر يروح له. فالسؤال ده بيبقى غير مباشر. يجي الطلبة يقولوا ايه السؤال ده مش مكتوب في النص بس هو غير مباشر. مش لازم الأسئلة كلها تبقى مباشرة. تمام. رقم 2 Pip was sure that Herbert بيب كان متأكد ان هربرت ايه بقى ايوه would like Joe. ان هربرت هيحب جو. Pip thought Drummel ايوه التانية بقى اعتقد ان درامل ايه would make fun of Joe because he was poor او as he was poor. طيب رقم 4 Joe hardly recognized Pip because جو بالعافية اتعرف على بيب لأنه أيوة because Pip has grown so much. لأن بيب كبر جدا. رقم 5 Pip was rude to Joe because ليه بقى بيب كان وقح مع جو because Joe reminded him of his poor past. لأن جو فكره بالماضي الفقير القديم بتاعه. رقم 6 Miss Havisham asked Joe to tell Pip. Miss Havisham طلبت من جو انه يبلغ بيب ايه بقى that Estella has returned. ان أستلا رجعت. رقم 7 Pip decided to visit the village too. بيب قرر انه يزور القرية لكي كانوا حاجتين فاكرينهم apologize to Joe and see Estella عشان يعتذر لجو ويشوف كمان ايه أستلا. طيب نروح للنوع التاني من الأسئلة معانا وهو الكوتيشن. أول كوتيشن بتقول As soon as he mentioned Estella I became kinder. Who said this? What does he refer to? Why was the speaker angry before that quotation? يعني مين اللي قال ده وهي هنا مقصود بيها مين وليه كان اللي بيتكلم كان غضبان او متضايق قبل ما الكوتيشن دي تتقال قبل ما الحتة دي تتقال في القصة. فطبعا اللي قال كده هو بيب و he it refers to Joe طبعا. وليه كان متضايق because Joe reminded him of his poor past. طيب نروح للكوتيشن التانية. This was a very strange turn of events. فاكرين برضو مين اللي قال كده who said this? Why did the speaker say so? ليه قال الحتة دي اللي بيتكلم طبعا. What did the speaker do as a result of that? أو as a result of that يعني اللي بيتكلم ايه اللي عمله بعد كده نتيجة للحتة دي. فطبعا اللي بيتكلم برضو هنا هو بيب. طيب ليه بقى قال كده because حاجتين A two convicts were being transported on the coach he was taking to the hotel. لان طبعا كان في 2 زي ما قلنا كانوا منقولين معاه في العربة اللي هو خدها عشان يروح الفندق. ده اول حاجة. تاني حاجة B he recognized one of them to be the man in the graveyard who gave him or who had given him who apostrophe D طبعا اللي هي who had given him the money at the pub اللي اداله الفلوس في الايه في البار اللي هو البابليك هاوس اللي احنا قلنا عليه. يبقى دول نقطتين لازم اجاوبهم في الحتة دي لان هو ده التغير الغريب اللي حصل في الاحداث. تمام كده. طيب ايه بقى اللي اخده نتيجة لده او ايه الحاجة اللي هو عملها نتيجة لده اللي هو ما النتيجة المترتبة على ذلك يعني. He got off the coach and walked the rest of the distance to the hotel. يعني نزل من العربية دي وكمل الباقي المسافة اللي كانت فاضلة لحد الفندق مشي. تمام كده. بس كده خلص معانا chapter 8
اتمنى يكون كان واضح وبسيط. هو سهل جدا، وان شاء الله قريب جدا جدا هنزل لكم برضو chapter 9 عشان نلحق نذاكر، ويبقى عندنا كمان وقت ننزل فيديو المراجعة. ان شاء الله بحضر لكم فيديو هيعجبكم جدا جدا. يا ريت بس لو عجبكم الشرح والطريقة بتاعة الفيديو، يا ريت تعملوا لها شير لكل اصدقائكم عشان يستفيدوا زي ما انتوا بتستفادوا، تعملوا لايك عشان تدعموا القناة، وتعملوا سبسكرايب طبعا، تشتركوا وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات اول باول. شكرا، واشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله مع chapter 9 و great expectations.